قلت أتمشى على شط البحر والمواني، في ساحل الشرق أسلي خاطري في دروبه، ارتاح وانسى تعب وقتي وريح ثواني، من علة في ضميري عاقبتني عقوبة، واخدت لي مده واقف وافكر مكاني، في نجد جعل الولي يرسل عليها هبوبه، واذكر حبيب سكن بين الهدف والمحاني، حلو بدرب المحبة ضفني وسط ثوبه، بنيت له بالحشا قصر ومكان ومباني، ما يسكنه كود ذاك الزين ومحد يجوبه، وذي قصتي يوم اجي يم البحر والمواني، يومي تركت الرياض الله يسقي دروبه،